السلام عليكم خوتي، معكم ماهر باسكال في العادة. L'équipe عندنا اليوم بيجو 308 1.6 HDi la 112. L'équipe هذه جاتنا فوق dépannage، واش فيها problème؟ كندور sur 3 boîtes، دخاخن، tourniquet ماشي stable، ما قدرش يمشي بها مولاها. الحمد لله ريقليناها. كان problème في l'injecteur numéro 1 هكذا خوتي. L'injecteur numéro 1 واش لقينا به؟ اصبروا دقيقة نطفيها باش ما ديرلكمش الحس، باش تسمعوني مليح في الفيديو. هذه كان فيها مشكل في l'injecteur numéro 1، هذا وين ريقليتها. L'injecteur numéro 1 هذا واش كان به؟ ها واش كان به؟ هذا ال support اللي يشد l'injecteur لقيتو مقسوم على زوج. شوف كيفاه هذا منين؟ من rondelle تاع l'injecteur، rondelle اللي تجي في l'injecteur التحتانيه هذيك تاع النحاس. هذه كي تكون عيانه l'injecteur يقعد يتشفشف، وكان يتشفشف له déjà مولاها، à force تاع يتشفشف يتشفشف طرطق ال support هذا. الحمد لله جبنا لها support من la casse، هاوليك رجليناها، rondelle جديده، كل حاجة بلاصتها، بسم الله ما شاء الله. الطوموبيل يدور قدامكم، دوك نعاودو نعاودها لكم، راه يدور بسم الله ما شاء الله، بسم الله. ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. هكذا خوتنا تشاكا وشعل باين انا من ناحية débit ما دريتو parce que داون كملتها نوضتها. هكذا خوتي l'essentiel خوتنا وليد البسكان الجي الغاية، مرحبا بكم، السلام عليكم.